Bon السلام عليكم، معكم عبد الهادي، حلقة واحدة أخرى ميزولايت. اليوم راح نحل problème واحد آخر من les problèmes تاع Project Euler. هذا ال problème يقول لك باللي من جميع الأعداد من 1 حتى المليون، لو كان نبدو بأي عدد يعني نحكمو هذاك العدد ونشوفوه، إذا كان زوجي نقسموه على 2، وإذا كان فردي نضربه في 3 ونزيدو له 1، ونعاودو نابليكو la même chose على ال résultat، ونعاودو نابليكو la même chose على ال résultat، et ainsi de suite. يقول لك بلي on finira في 1، يعني راح ننتهي في العدد 1، النتيجة تاع كاع هاد العمليات هو عدد 1. يقول لك بصح من 1 من 2 يعني المليون، شوف لي ما هو العدد اللي لو كان نبدو به راح نقوم بعدد أكبر من العمليات، يعني اللي هو يطول لنا بزاف في العمليات. Bon باش نبدو évidemment راح نديكلارو كيما مداري عدد كبيرة. هنا غادي نديرو longest chain، يعني العدد اللي راح نبدو به ويطول لنا بزاف. وهنايا نديرو ال compteur، يعني هذاك العدد اللي راح نبدو به ويطول لنا بزاف شحال راح يدي. من بعد هنا نديرو number، يعني هذا number غير باش نديرو les calculs في ال milieu. وهنا نديرو compteur تعني هذا باش يحسب لنا في كل دقيقة. Bon نسيت باش ندير l'initialisation، vu que غادي نديرو comparaison، donc هادو doit être initialisé à 0. Bon l'initialisation تاع ال number وال compteur c'est pas nécessaire de le faire à 0، بصح انا c'est شغل c'est هنا c'est pas recommandé de le faire à 0. علاه؟ Parce que داخل في ال boucle اللي غادي ندير هذاك تشوفوها اسيدي، ال boucle تاني نديرها كيما هكا. هاكا انا مازلت ندير شغل 6 زيروات، ما نجمش ندير المليون direct، دروك حسبت 3 ومن بعد 3. هنا من ندير i plus plus، donc c'est toujours recommandé de دير plus plus i، parce que le standard يقول كيما هكا i plus plus ثاني تخدم، زعما ماشي ما تخدمش، ولا vaut mieux ديرو plus plus i. Bon كيما تشوفوا هنايا صليتو لداخل في ال boucle غادي number نعطيه la valeur de i، donc c'était pas vraiment nécessaire باش نعطيه zéro في البداية، و c'était en fait il fallait pas نعطيه zéro في البداية، mais je l'ai fait quand même. وال compteur راح نعطيه la valeur de 1. Bon غادي نشوف مادام number لا يساوي 1 if number، هنا نشوفو دروك الى يقبل القسمة على 2 راح نقسموه على 2، sinon vaut mieux toujours في les opérations هادو vaut mieux toujours هكا تخلي les espaces، donc code lisibilité باش الكود ينجم يتقرا نتاعك. و toujours ال compteur on va faire l'incrémentation تاع le compteur. Bon هنايا مين كملنا سيدي ولقينا كاع la chaîne وكاع، غادي نشوفو الى ال compteur كبير لا longest chain counter. ال variable normalement ما نكتبش هكا بصح شغل ني زايد ال O من ال majuscule، en tout cas c'est pas important. هنايا if counter اكبر من longest chain counter غادي لا longest chain counter نغلطش. نعطيه la valeur نتاع counter وزيد شاه واه و longest chain نعطيه la valeur نتاع i. لو كان نغلط ونعطيه la valeur تاع ال nombre نتاع، ما تنساوش بلي ال nombre هود الواحد، donc نعطيه la valeur de i. Bon évidemment غادي هنا نكملو كاع. لازم نشرب قهوة على بالي ندير هكا. Excuses. Damn it. ايوه انت oh non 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 ما كومبيليتاش ما با. Bon ماهيش تبان غاية، باش ال résultat تبان غاية غادي نزيد هكا، نعاود نكومبيلي، نعاود نيكزيكوتي. ها voilà، هذا هو le nombre نتاعنا، هذا هو عقلو لي 83 77 99. وكان نروحو نفيريفو résultat 83 77 99. Bon merci beaucoup على المتابعة، j'espère que زعما ما نقصتوش la faim. هيا je vous souhaite une bonne chance وتبقاو على خير كما يقول لك ناس بكري، والله يفارقنا بلا ذنوب.